عسلامتكم الناس الكل، مرحبا يا مرحبا. اليوم ان شاء الله مع بعضنا باش نعملوا اللحم مفور بطريقه سهله ومبسطه على الاخر. الحاصل انا العيد تعدى وانا عملت اللحم مفور. المهم ما نطولش عليكم، باش نحضروا شويه لحم مفور ومعاها شويه روز، هذا بطريقه سهله على الاخر، ونشوفوا مع بعضنا ونبداو بسم الله. ونبداو بسم الله. خذيت اللحم نتاعي، ماهوش مكانش الفرشك من الجزار، جبته ديريكت حقيقه. وقلت له قص لي الحيمات كبار، ماهوش هكا صغار، هكاك يبدو شادين رواحهم بالكدا كي نفوروه. تتبيلتهم لهنا سهله ماهله. هاي يا سيدي نبداو. خذيت لهنا صحفه كبيره كبيره باش هكاك نعمل عليها كيفي، ونخلط الفحات والحيمات نخليهم زاد يرتاحوا في الفحات وبعد نبدا نفور. المهم راني سبقت كمان، حطيت لهنا الفحات ولا التتبيله نتاعنا مغرفه كبيره كركم، ومغرفه كبيره زعتر مرحي، ومغرفه كبيره زاده كليل مرحي. هنا نتوما تحبوا شنو تزيدوا ولا تنقصوا، اللي تعمل ما تعجبوش ينحيها. وراس هكيكه ثوم، مش كراس كبير، متوسط، يمكن معدل مغرفه كبيره ثوم ونص مرحي. والملح، تراو الملح حطيت برشا، راهو ما يملحش بالكل، هذاك علاش نتراو فيها برشا. وحطيت لهنا شويه فلفل اكحل، الفلفل اكحل كونه حار شويه نصيفه مرفع، عملت مش برشا. وحطيت لهنا نص كعبه قارص، نعصرها بالكدا بالكدا هاك الكعيبه، بليتو نص كعبه هي مش كعبه. واللفاحات لهنا انتم تحكموا في كميتهم على حسب اللحم اللي عندكم، كيلو زوز كيلو اكثر اقل انتم تتحكموا. انا يمكن عندي كيلو ونص ولا ازيد شويه. فوالا. وحطيت شويه نعناع شايح، حتى النعناع ما شاء الله يبنوا يعطي نكهه ما شاء الله. وحطيت لهنا شويه زيت لهنا عادي، ما نحطوش زيت زيتونه خاطر زاد الحقيقه يكون قوي، وما شاء الله اللحم يعطي طعمه قويه، وزيد نزيدو زيت زيتونه يولي قوي برشا، دونك حطيت زيت نباتي عادي. وهنا عملت بزيت تابل وكرويه، يمكن مغرفه ونص زاده، باش نزيد شويه فلفل احمر ما نكثرش خاطر حار يشوي، نصيفه مغرفه هكاكا. وحطيت مغرفه كبيره طماطم معجونه. فوالا هذم هما. تنحاول نخلطهم لهنا، واذا ريت الخليط مازال هكا يعني طلب شويه زيت، نزيد شويه زيت عادي. للامانه راهو زدت لهنا الزيت بعد خاطر حسيته شويه جامد، التتبيله جامده شاده روحها اكثر، نحبها سايله شويه، انا زدت الزيت. نخلطهم بالكدا. وتوا نحط اللحم، علاش انا باش نحط له، نحاول نخلط الكلفحات هذيك كلها مع اللحم، ونخلي اللحم يرتاح حتى نصيف ساعه هكاك ياخذ غرضه من الكلفحات هذه. هاك تشوفوا هنا ما شاء الله. وبعد نغلف بالحيمه ونحطها. طريقه تغليفها ماذا بيكم تكونوا بطريقه صحيه، نعرفوا الالومنيوم الحقيقي يقلق برشا ويضر برشا، دونك تو نقول لكم باش تحطوا ورقه بابي كويسون وفوق منها ورقه بابي الومنيوم، او كنخلي ساعه نصيف ساعه. وبعد كيف ما قلت لكم نستحقوا البابي الومنيوم والبابي كويسون. انا قصيتهم طريفات باش هكاك في ساعه نخلط نغلف ونحط هكا نلفها في الورقه نتاعها كيف ما تشوفوا لهنا بالطريقه هذه. اول حاجه في البابي كويسون، وبعد نحطوا عليها البابي الومنيوم. فوالا هكاك تطيب في عقلها. وحتى كي تخرج هي راهو طبيعتها باش تعمل صوص، اللحمه كي تتفور بالكدا تعطي صوص، تخرج من الصوص نتاعها، على الاقل نستحقوها كالصوص هذيك نتاع اللحم تبدا في البابي كويسون طريقه صحيه. وهو شغل كمان علاش. هيا سيدي كملت الحيمات كلها، لفيتهم بالطريقه هذه وغلفتهم. حطيت المقفول نتاعي فيه الماء والكسكاس، وبسم الله نحطهم الكل بالطريقه هكاك عشوائيه فوق بعضه هكاك. وهكاهو ما بقالي توا كان نزيد ورقه اخرى بابي الومنيوم على الكسكاس باش يضغط على اللحم بالكدا، ونخليه يفور في عقله. صدقوني ما شدش ساعه، يمكن حتى هكا ما درت قضيت شوري ودرت رجعت نلقى الحيمه ما شاء الله طابوا بالكدا. بالطريقه هذه لفيت عليه ورقتين بابي الومنيوم ونخليه يفور ما شاء الله. هاكا ما شاء الله يفور يعني عامل الكيف. هكا هو. وخليته وعملت تفويرته الباهيه اللي ينطاب اللحم وشفته. وتأكدت اللحم تاعي طاب. خذيت الحيمة والاثنين هاك الصوص اللي خرجها اللحم في البابي كويسون، خرجته وحطيته هكا في صحيفة، وتنوري كمان انا نستحقها لهنا في تطيب الروز زاد بطريقة سهلة على الاخر من غير ما نعقدوها. خذيت شوية سفناري برشتها، وشوية بصل قصيته، وشوية جلبانة، ومعاهم زادة شوية ثوم، كل نقليهم هكا شوية على شوية زيت، ما نكثروش الزيت برشا باش نعملوا كيما الصوص. والرز متاعنا في الكسكاس ونبدا نمرقوا فيه بشويه بشويه.
لهنا بالنسبه للطعمه حبيت طعمه الهيل، عندي شويه هيل رحيتهم وحطيت في الحكيكه هذيك وعملت رشيشه لهنا على هكا سفناريه والجلبانه والبصل اللي يتقلى. لهنا صحيفه حاطه على جنب حطيت فيها قلت لكم شويه صوص نتاع اللحم اللي طاب في البابي كويسون. نرجع للمغفور، حطيت شويه ملح للامانه وكهو انتم بقالي كان باش نمرق، وما نساوش شويه تبل وكرويه، انتم فوحوا باللي تحبوا انتم. انا حبيت شويه بركه روز مش برشا، ونستغل هكا الصوص هذيك اللي خرجها اللحم في التفويره نتاعو. انا ما وريتها لكمش ميها وحطيتها لهنا في الصحفه. فوالا خرج برشا صوص في البابي كويسون، حطيتهم في صحيفه ومرقت بيه، زدتهم شويه ما سخون ومرقت بيه لهنا الصوص نتاعي هذه اللي باش نمرق بها الروز. فوالا الروز حطيته انا على جهه بعد ما شللته بالكدا رحيت منه نشا وديريكت حطيته هنا على الكاسكيس. فوالا حطيته هنا هكا عويد قرنفل ولا يتفور معاها، وكل ما يتفور هكا يعاوني باش نبدا نمرق فيه انا بشويه من الصوص اللطيف المقفول. ديجا حطيت فيه ما لوش ولا 2 راهو، وكل ما نصب اللوش نخلطه باش الماء هذيك والصوص هذيك تتخلط مع الروز، والروز هذا يعطي من فوليوم ويطيب بشويه كل مره هكا نحرك ونحس الكميه تتضاعف. بين الروز متاعي ما شاء الله طاب، راهو روز اصفر ماهوش روز بسمتي هكا هو الروز احضر ما شاء الله. الحيمه تراو فيها على الشيحه هكاك خاطر الصوص متاعها استغليناها في الروز. وهذا صحي ساهل ماهل شويه روز ومع هكا الحيمه المفوره نودكم بها. وهذا هو الفيديو متاعنا اليوم، وهذه هي دبارتنا اليوم. نقولكم بسلامه وفي فيديو اخر كان عشنا ان شاء الله.